الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. من رأى أنه يستخدم الشباك لصيد العصافير فهو يستخدم الحيل لكسب الرزق في الحياة، والله أعلم. ومن رأى أنه يمسك العصافير بيده فهو يمسك مالا، والله أعلم. صيد العصافير بالبندقية علامة أن صاحب الرؤيا يصيب أطفال، والله أعلم. وصيد العصافير بالحجارة والحصى علامة على استهزاء الرجل بالأطفال في الحياة، والله أعلم. من كان صياد للعصافير الكثيرة علامة على مال ورزق معدود يأتي إليه. ومن اصطاد العصافير قليلة علامة على رزق قليل يأتي إليه، والله أعلم. وصيد عصافير الزينة علامة على أطفال متربيين، والله أعلى وأعلم. وأما من أمسك عصفور وأطلقه أمسك مال وأنفقه، والله أعلم. أما هروب العصفور علامة على فقدان الأمل في الحياة، والله أعلم. عصافير الزينة عموما علامة على أطفال مرفهين، والله أعلم. وتربية العصافير دليل على تربية الأطفال في الحياة. رؤية موت العصافير إن كانت عصافير زينة في القفص علامة على مرض الأبناء، والله أعلم. وإطلاق عصافير الزينة دليل على بهجة الأطفال وإطلاقهم يلعبون في الحياة، والله أعلم. هدية العصافير هي هدية في اليقظة والزينة، والله أعلم. فمن حصل على هدية عصافير زينة حصل على هدية رمزية أو لعبة متحركة. رؤية عصافير الكناري في البيت علامة أن صاحب الرؤيا يقرأ القرآن، والله أعلم. رؤية الكروان دليل على رجل له صوت شجين أو حزين، والله أعلم. رؤية طيور الحب والعشق في المنام علامة على الانسجام بين أفراد الأسرة في الحياة، والله أعلم. رؤية البغبغان دليل على رجل طفل مريح وفصيح، يعني في راجل محبوب كده زي الأطفال يعني في الأسرة، والله أعلم. ويقول الإمام النابلسي: رؤية قتل العصفور أو ذبح العصفور يدل على ولد أو حفيد ضعيف يخشى على صحته، والله أعلم. ورؤية ذبح العصفور علامة على نكاح وافتضاد بكارة، والله أعلم. يعني في أحد هيتزوج وهيفض غشاء بكارة بنت يعني ما يتزوجها، والله أعلم. رؤية قتل العصفور عموما دليل على قتل الفرحة وأطفالها. ذبح العصفور بالسكين وما شابه ذلك علامة على القضاء على الفرح، والله أعلم. رؤية ذبح العصفور للأكل دليل على إنفاق المال المتبقي على شهوات الإنسان. رؤية ذبح عصافير الزينة علامة على كسر لعبة أو آنية، والله أعلم. من رأى عصافير تموت وتقع على الأرض دليل على قدوم مسافرين ومعهم أطفال، والله أعلم. أو إسقاط جنين، يعني امرأة كانت حامل وجنينها هيسقط، والله أعلى وأعلم. أصوات العصافير علامة على العلم أو علامة على كلام جميل حسب كلام الإمام النابلسي. العصافير المجتمع تدل على جمعة الأهل والأقارب والود والمحبة بينهم، والله أعلم. صوت العصافير عموما يدل على غناء وفرح وبهجة وكلام جميل بين أفراد الأسرة والأصدقاء في الحياة، والله أعلم. يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. يعني أي أحد يسمع رسالة محمد صلى الله عليه وسلم ولم يؤمن بالرسالة بالإسلام هيكون من أهل النار، نسأل الله السلامة والعافية. قال رجل: كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم فعصر الدبة فقلت: تعس الشيطان. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقل تعس الشيطان، فإنك إذا قلت ذلك تعظم حتى يكون مثل البيت ويقول بقوته، ولكن قل بسم الله، فإنك إذا قلت ذلك تصغر حتى يكون مثل الذباب. صحيح الإمام أبو داود. يعني الواحد لو حصلت له مشكلة يوم قايل بسم الله،